مسمين خوتي هادو راه اعداء الاسلام، اقسم بالله العلي العظيم. مسمين مسجد باسم، حاشاكم، اللي سميتها ام الحسن. يتم تغيير اسم المسجد يعني على المباشر، على المباشر. المباشر، على المباشر، حصرية. ما عندناش مشكل، احنا قلبنا ولقينا. اش لقينا؟ بوسبير secteur. قلبنا لقينا ام حسن جامع، جامع، جامع. فضيحة فضحكم هذا النبيل هذا. تحياتي للنبيل، نبيل تحياتي، باش ما ننسبش المعلومة لنفسي. ها ماشي انا اللي لقيت المعلومه. هذا النبيل هذا انا متبعو من الصباح، متبعو انا من الصباح ملي يلاه حليت عينيا، ومسكين ملي لقى ديك المعلومة فرحان بها. اي live كيطلع كيقول لهم ها اش لقيت. فتحيه لنبيل ومرحبا بنبيل في ال live عاوتاني وعاوتاني وعاوتاني، ونديروا لك واحد ال live خاص بك ان شاء الله. نبيل، اللي وصلتي ليه انا نقدر نقول عطيتي دفعه زوينة لداك الشيء اللي جاب لنا الصنايبي، حيت راه خرجوا كيتجرؤوا على الدكتور الصنايبي. راه نبيل يلاه كان معانا، نبيل يلاه كان معانا. بلاتي انا غنعاود نطلع لكم نبيل الا كاين معانا. نبيل يعاود يطلب. هاو هاو راه الناس كتطلب. انا نبيل بغيت ندير ليه الاشهار اليوم. هو هذا نبيل اللي لقى المعلومه، هو هذا نبيل اللي طاح على دوار او القرية ديال بوسبير. واحد الخبر اخر. مرحبا. بان درينا المراديه، راه الجزائر كاملة دابا تترعد. هذه كارثة هذه. الخبر الاخير انهم بدلوا الاسم المسجد حاليا. دخلنا عليه. عاود عاود عطينا سميت. اقسم بالله بدلوا ليه الاسم دابا حاليا، ولكن تسجل ان فايتين حنا سجلنا ليه الاسم القديم. دابا سموه مسجد الصالحين. اقسم بالله تسنى نوريك. غير هما دابا بدلوا الاسم، ولكن هذاك الشيء اللي في Google Map، هذاك الاسم اللي عاطيه Google Map ما يقدروش يبدلوا، حيت جوجل اللي خاصو يبدل. باقي دابا مسجد الصالحين ولتحت مسجد ام حسن بوسبيري. ما واخا. هما خويا ياسير، هما من عندهم يقدروا يبدلوا. بحال دابا شوف دابا شي مقاول دار شي اوتيل ولا restaurant تيعطيه الاسم ديالو. دابا هما داروا هذاك الاسم، ولكن الاسم اللي عطاه جوجل غيطلب واحد الوقت باش يبدلو. دابا انت نوريكم من الاول، اسمحوا لي. هانتوما الا مشينا ل Google Map، ها هو المغرب هو هذا، كاينه الجزائر وكاينه تونس. هاد النقطة الحمراء اخوتي هي فين كاين هاد المسجد اللي سميتو مسجد ام حسن بوسبير، في واحد القرية سميتها قرية بوسبير. ها انتم اخوتي غادي نمشي لهاد النقطة الحمراء، ها انتم غادي نمشي ليها النقطة الحمراء حيت بحثت عليها. غنكليكي عليها غتعطيني الصورة ديال ها هو مسجد ام حسن بوسبير. يعني هذا هو هذا المسجد اللي كان، هذا المسجد اللي كان يصلي فيه ابو هريرة هذاك الجزائري اللي عنده القبة. هذا كان تيصلي فيه جد بونيف، بونيف اللي فضحنا بوسبير. بوسبير لقينا ليه جداه سميتها ام حسن بوسبير. مسمي خوتي هادو راه اعداء الاسلام، اقسم بالله العلي العظيم. مسمين مسجد باسم عاهره، حاشاكم، اللي سميتها ام الحسن. ها انتم مسجد اخوتي مسجد، وحدا هذا المسجد كاينه واحد المقبرة مسمينها مقبره بوسبير. يعني هادو ما خلاو لا مسلمين لا دين لا اموات لا حتى حاجة. كاينه في الاغواط في حاس الرمل، غنمشيو حدا حاس الرمل كاينه بوزبير، ها هي بوزبير هنا. يخسر ولا الفأرة هذيك ديال la souris ديال هنا غتلقى مسجد الصالحين تبدل، هما بدلوها. انت شتي الصورة اللي كنا حنا قبيلة. انا غير باش نوريكم باقي عندي الدليل بانني عطينا شوف، عطينا بالصوت ديالك التاريخ ديال اليوم والساعة اللي عندك. قبيلة قلت لكم ورينا الحقائق وقلنا بانها. كانت 17 ابريل 2023، وكنا قلنا على الساعة 11:30 قبيله. دابا الا خوتي شفتوا دابا عندي في الساعة ديالي الثالثه، لا، minuit بالفرنسيه، زعما 3 دقائق بعد زعما. تقول لنا شحال في الساعة بالعربية يا صاحبي، تقول واخا. دابا هي دابا 12 و 3 دقائق ديال الليل، يعني دخلت. صافي، 12 و 3 دقائق ديال الليل في المغرب. اليوم شنو هو اليوم؟ يعني الاثنين. دخلات 18. نتوما دخل عندكم الثلاث. اه، دابا 18 و 3، زعما 18 ابريل 2023. 2023. يعني ما بعد 23، 33 دقيقة بدلوا الاسم. صافي. يعني ضريناهم 33 دقيقه. تغيير الاسم ان دل على شيء يدل على ان ام حسن مدفونة تما. درت عليه اللي حداها اللي كاين فيها les informations ديال l'hôtel. انت كاين التناقض هنا، باقي مسجد ام حسن البوسبيري، وهنا بدلوه داروا مسجد الصالحين. دابا يلاه خدامين عليه، دابا يلاه خدامين، يلاه كيبدلوا، خدامين كيبدلوا. شوف دابا واش جوجل يقبل ليهم يبدل ليهم ولا ما يقبلش. غادي تعطل، غير هو الاسم بدلوه، ولكن الاسم ديال اللي عاطيك جوجل باقي ما تبدلش. المهم، الحمد لله باننا ضريناهم، وهذا الشيء اللي تنقولوا في التيك توك راه يمكن عمنا تبون راه تيتفرج فينا. تحياتي تحياتي. الخايب اللي السمية. ضربوا ال live، هذا الشيء علاش كيتضربوا اللايفات. انا راه طار لي هادشي، المعلومات اللي عطيتي قبيلة درت live في اليوتيوب وطار، طار، ما سماش، ما كاينش، ما كاينش. دابا راه الحمد لله راه حنا غاديين كنتقاتلوا. المهم الا تقطع ال live راه قدر الله ما شاء فعل، راه ماشي مني، راه من المهم ام حسن، تحياتي. الحمد لله وثقنا داك الشيء في هذا ال live، الحمد لله. ماشي مشكل، هو موثق في ال live. الاخوان كاملين اللي عنده اللابتوب، عندك كمبيوتر، دخل قلب، سجل داك الشيء وخليه عندك. دخل جمع خليه عندك، دخل جمع خليه عندك، خذ photos، خذ pictures. المهم ملي ولا هانتوما مسجد دابا. الصالحين. خويا ياسير، بحال قلتي جددت الصفحه، بركت ثاني على داك le lien، ودابا قبيلة وريت لكم مسجد ام حسن، دابا ها انت شو ها هو تبدل دابا الاسم. دابا داز مسجد الصالحين. شفتي؟ منين راه خدامين عليه. activيت la page تبدل الاسم. نعم، إيه، راه خدامين عليها. ومن هنا نقولوا المخابرات عبله، نحن وراكم والزمن طويل. تما راه باقا. وتحياتي. تما راه باقا ام حسن ولا تحيدات؟ لا، باقا هذا الاسم ديال جوجل باقي ما تحيدش، ما يقدروش يبدلوه دابا حالا. ها هو باقي مسكيطة ام حسن بوزبير، ولكن الاسم اللي هما اللي عندهم من داخل الجزائر بدلوه، غير اسم ديال جوجل ما تبدلش. لا حول. ها انت شوف مسجد الصالحين وتحته mosquée بوزبير. هذا اللي بدل وقيله عنده غير العربيه. ما يعرفش الفرنساوي هذا اللي بدل، نسى الفرنسي. يتم تغيير اسم المسجد يعني على المباشر، على على المباشر. المباشر، على المباشر، حصريه. دريناهم دريناهم. جا واحد قال لك اجي الحسن الثاني، ما الحسن الثاني. اذا شكرا نبيل، تحياتي لك. تحياتي لك اخويا، شكرا بارك لك. الله فيك اخي نبيل، الله يكرمك، وبقى معنا، والاخوان يديروا abonner مع نبيل، كبروا له هذا الله يحفظك، الخوف. شكراً. هذا عندنا ضيوف جميلين جدا في هذه الامسيه هذه اللي هي العشر الاواخر، ليلة القدر. شكون اللي ما بغاش يسمع شي ايات بينات من الذكر الاحياء الحكيم باصوات مغربيه، وغادي تكون مختلفة ان شاء الله. وغادي نطلعوا، غيكون معنا الشعيب والاخوان ديالو. نطلع زياد. شكون هذا؟ هذا يجب يكون يعني جميل يكون معنا بعض الاخوان، يكون معنا عبد الله، كذلك غادي يكون معنا كمال الى قبله. نتمنى الاخوان تبقى الوتيره ديال ال live انها ما تطيحش، لان قراءة القران جميلة جدا. وغادي نديرو غير واحد نص ساعة تقريبا ولا واحد 45 دقيقة تكون بتلاوات جميلة وباصوات شبابية تكون روعه. سي شعيب معنا؟ معكم السي ياسر، السلام عليكم. مرحبا، غادير لنا ديك الطلعة الباهيه ديالك، مالك مخبي علينا اخويا؟ اخي لا تبقى السي ياسر. رجاء قبل يعني ان يقرأ أو أن يسمعنا اخانا شعيب، يعني عندي مداخله. السلام عليكم يعني ورحمة حتى الله. يعني يا مسألة سي القدس. كمال شوف. كمال جمال من فضلك. اسمعوني بعدا، اسمعوني. سرعان ما قلت راه غادي تكون قراءة ديال القرآن، يعني ما بقاتش الهضرة على بوسبير وعلى شميتو، تقريبا 200 حولت الاتجاه لبلاصة أخرى، يعني دوك الشياطين خرجت. 200 خرجت الشياطين طاروا. انت مازال كيطيح، انت ال live مازال. عرفتي شحال كيكونوا معانا من شحال اللي كيكونوا معانا اللي هما غير متبعين وغير كيسجلوا وكياخذوا المعلومة على اساس راك شفتوا حتى المسجد كيف تم تغيير الاسم ديالو يعني على الهواء مباشرة. اذا وصلنا ل 300 اللي انسحبت في اقل من 30 ثانية. ها هي. مشاو يساهموا في تغيير الاسم بالعربية والفرنسيه وحتى بالانجليزية، راه مازال بالانجليزية مازال كاين. على ما الى سمحتوا لي انا طلبت الكلمة، قلت لهم، قلت الاخ ياسير الى كاين ممكن كلمة قبل ما يبدا القران. تفضل. لان حتى انا قبل ما يبدا القران، القضية ديال حتى انا قبل ما يبدا القران عليها باش بغيت كلمة. لان داكشي اللي غادي نقول ما بغيتش يجي من بعد القران. نعم تفضل. وحتى انا نفس الشيء، حتى انا نفس الشيء. لان هذه القضية ديال هذا بوسبير هذا والمدينة بوسبير والقريه بوسبير اللي موجودة في الجزائر، راه قلتها لياسير، قلت لها انا راه تقريبا شي شهر هذه والزيادة لحتها في الفايس والتويتر وكلشي تبلوكا عندي، وقلتها لياسير واحد يومين هذه، قلت لها راه كاينه بلاصة سميتها بوسبير، والحمد لله راه وصلت السلام عليكم. والناس راه قلبوا. السلام اللي بغيت عليكم. نقول ان الدكتور وعليكم السلام. السي ياسير صيفط لك مليون message باش تعتق الموقف. ياك لاباس. وشوف المسجد ديال بوسبير ما دخل ليه ال Google Earth، راه باقي كاين وغيديك directement حتى لعنده. لا بدلوا لي راه مازال لا لا لا، مازال جوجل خدامين Earth، كيبدلوا، جوجل مازال Earth، خدامين ماشي كيبدلوا. Google Map، ماشي Google Map. يعني ولاد عبله راه ما غاديش ينعسوا هاد لا، الليلة ماشي Google Map. كيبدلوا حتى الاسم. غير خلي هذيك المعلومة، خليها دابا، خلينا اسكتنا السي نور، خلي ديك البلاصة باش يمشيو ليها المغاربة، كتبها في les privés باش يعرفوا بان ولاد عبله راه خدامين اليوم. حتى هادو الشياطين اللي مشاو دابا من هنا راه مشاو يوصلوا التبرقيقه. اللي بغيت نشير ليه انا ان الدكتور الصنيبي حفظه الله راه قال واحد الكلمة وما عرفتوش رديتوا لها البال ولا لا، راه واحد المقطع لاحو قال لهم يجب على فرنسا ان تزيح السرية على ملف ام حسن. انا اللي بغيت نقول لكم من دابا من هنا لقدام، راه كنت شرت لها عند السياسي وما عرفتش واش رد لها البال ولا لا، بان ام حسن راه ذكر، يعني راه حنا غاديين لهذيك المرحلة. هذه هي المداخلة اللي بغيت، فهمتوني اش بغيت نقصد بانها ذكر. نعم. المهم رانا غاديين لهذيك البلاصة، وشكرا لكم جميعا، شكرا سي كمال جمال ونور الطيبي والقارئ ديالنا الشاب سي شعيب، حفظكم الله وعواشركم مبروك، وشكرا على الاخوان. تحياتي، شكرا. اخي ياسر. نعم اخي ياسر. مرحبا. الحبيب ياسر، تبارك الله عليك العزيز. الله انا فقط يعني اعتذر واستسمح من اخينا شعيب، ويعني انا عندي معلومات فقط على السريع وسانزل لاستمع الى يعني ايات ربنا عز وجل في خشوع ان شاء الله تعالى. يعني اردت اخي ياسر ان اتقاسم معك ما كنت اقراه البارحة، ويعني سبحان الله والله، يعني ما كنا يعني من قبل كنا نتحرج من يعني القراءة، حتى القراءة في موضوع بوسبير وموضوع الدعارة وموضوع الفجور في الجزائر.